السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هذا الفيديو غادي نتكلمو على لي نيفو أو لي روجيستر دو لونغ، يعني مستويات ديال اللغة أولا ديال الحوار. À l'écrit comme à l'oral, le langage varie en fonction de la situation de communication, et en particulier en fonction de la personne à qui on parle. On ne s'adresse pas de la même manière à un camarade de classe ou à son professeur. ما يعني أنه في الكتابة أو في الأورال أو في الشفوي أو شفهيا الطريقة الهضرة ديالنا كتغير على حسب الوضعية ديال التواصل، على حسب الشخص اللي راحنا كنتواصلو معاه. On distingue trois niveaux de langue: les niveaux familier, courant et soutenu. يعني مقسم مستويات اللغة مقسمين ثلاثة: familier و courant و soutenu. نفوتو نشوفو الأول اللي هو niveau familier. Le langage familier est une manière de parler avec des mots très simples et parfois vulgaires. On l'entend dans des conversations entre amis ou copains, mais aussi lorsqu'une personne est en colère. Dans le dictionnaire, les mots familiers sont indiqués femme. يعني النيفو familier كتكون الكلمات ديالو أو الطريقة ديالو ديال الحوار ديالو كيكون سامبل بسيط وكيكون فاميلي، يعني جاي من لا فامي، يعني قريب غير مع لي بروش، يقدروا يعبروا به الناس الناس اللي كيكونوا اون كولير، يعني في حالة غضب، يعني كيكون واحد البساطة، يعني الانسان ما كيفكرش، ما كيحاولش انه يبان لابق الى حد ما، انما كيهضر بطريقة عادية وبسيطة. اكزامبل: مات سيت بانيول. مازال لاحظوا لي زيكزامبل الاخرين وتلاحظوا بانيول كيفاش غادي نوليو نعبروا عليها على حساب النيفو ديال لا لونغ. نفوتو للنيفو الثاني اللي هو لو نيفو كورون. لو لونغاج كورون est une manière de parler qui est plus soignée et beaucoup mieux acceptée. On l'utilise en classe et avec des personnes que l'on connaît pas ou pas. هنا النيفو كورون زايد شويه على النيفو فاميلي، يعني كنهضرو كما كيقولوا كنهضرو وكنقيسو، كيكون داكشي لابق، الحوار لابق الى حد ما. كنستعملوها في الغالب مع الناس اللي ما كنعرفوش، كما كنعرفوا بان الناس اللي كيكونوا في الغالب احيانا ما كنعرفوهمش اولا كنعرفوهم غير شويه، كنحاولوا اننا نهضروا معاهم بطريقه لبقه، يعني ما كنهضروش في خاطرنا، يعني بواحد البساطه، ما كنقولوش كاع الكلمات. هذا النيفو الثاني. نشوف ليكزامبل: regarde cette voiture. هنا لا بانيول عوضناها بلا فواتير. نفوتو ونشوفو النيفو الثالث اللي هو نيفو سوتني. Le langage soutenu est une manière de parler avec des mots rares et savants. On le lit dans des textes littéraires, on l'entend dans des discours, on l'utilise quand on s'adresse à une personne à qui on accorde beaucoup d'importance. Dans le dictionnaire, les mots soutenus sont indiqués lettres. هنا نيفو سوتني كيتسمى حتى نيفو ليتيرير، يعني كيكون او نيفو، كيكونوا فيه عبارات فلسفية ولا سياسية، كيكون نيفو كيلتيغي ولا ليتيرير كنهضرو فيه كما قلت
مستوى عالي، يعني ماشي غير مستوى بسيط أو لا كورون، وإنما أو نيفو. كنستعملو في الليتيراتير، على سبيل المثال في الكتابات اللي كتكون فلسفية أو لا فيها عبارات فلسفية، يعني بعيد على داكشي اللي كيكون بسيط وعائلي، وإنما كيكون نيفو طالع كما كنلاحظو، سواء في الكتابة أو في الشفوي، يعني شفهيا. يعني يمكننا نميزو ما بين واحد كيهضر بنيفو سوتني غير بالنيفو كولتيريل ولا ليتيرير ديالو بارابور نيفو كورون ولا فاميلي، كيكونو أقل مستوى مع هذا، مع النيفو سوتني. وفي الديكسيونير النيفو سوتني ولا نيفو سوتني كنأنديكيوهم بلات كما كتلاحظوا بالأخضر. نشوفو ليكزومبل: vous voyez observer ce véhicule. هنا عودنا البانيول اللي هضرنا عليه في النيفو فاميلي، واللي هضرنا عليه في النيفو كورون سميناه فواتير، هنا سميناه فييكيل. يعني داكشي بدل بزاف، غير كلمة وحدة اللي هي فواتير عبرنا عليها بثلاثة ديال المستويات اللغوية، اللي هي فييكيل وفواتير وبانيول. وهادو غير أمثلة، يعني اللغة كاملة دايرة هكا، ماشي غير هادو، احنا عطينا أمثلة بهاد الكلمات باش يتوضح القاعدة ويبان الفرق ما بين هاد ثلاثة ديال لي نيفو دو لونغ. وبهذا كنكونو وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا، وإلى اللقاء، على أمل اللقاء بكم فيديو جديد ودرس جديد. متنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم، واللي مازال مدارش أبوني يتابونا. ومع السلامة.